بوادر الشتاء بدأت أمطار في هذه المناطق غدا. أعلنت هيئة الأجواء الجوية اليوم الأربعاء عن المناطق التي ستشهد تساقطا للأمطار يوم غد الخميس. وقالت الهيئة أن نهار يوم غد الخميس سيكون الطقس صحوا إلى غائم جزئي بشكل عام في أغلب المدن. وأضافت مع دخول ساعات المساء والليل تزداد كثافة السحب تدريجيا في سماء مدن شمال البلاد والأنبار. وذكرت بفعل هذا النشاط للسحب تتهيأ فرص لهطول زخات خفيفة من الأمطار في أماكن متفرقة لتشمل بعض مناطق شمال البلاد وغرب الأنبار بصورة محدودة.